صباح الخير او مساء الخير عليكم. معاكم مروه يحيى، بروفيشنال ميك اب ارتست مصريه، والنهارده هنعمل فيديو طلب مني كتير قوي. هنعمل فيديو عن الحواجب. بس قبل ما ابتدي في اي حاجه عايزه اقول لكم ان الحواجب اخوات مش توأم، فمهما عملتي ومهما قعدتي ترسمي فيهم وتظبطيهم هيطلعوا في الاخر في اختلاف بسيط ما بينهم، لان الحواجب اخوات مش توأم. تمام، يلا بينا نبتدي. اول حاجه هعملها ان انا امشط حواجبي، وفي نفس اللقطه دي يا بنات انت عينك رايحه جايه على الحواجب بتقارني ما بينهم، هنا ناقص ايه، طب هنا عايز يطول، طب هنا عايز يتقل. تمام، هاخد انستازيا برو جل درجته جرانيت، وهاخد الفرشه دي يا بنات كانت فرشه سيجما رقم 6 اللي هي فرشه الايلاينر بتاعتي اللي انا قلت لكم عليها في الفيديو اللي فات. بس فرشتي الحاليه رسم الحواجب هي فرشه انستازيا رقم 12. انا تكنيكي في الحواجب يا بنات ان انا برسم الاطار الخارجي الاول. رسمتي الاطار الخارجي بتاعك مظبوط هتعرفي ترسمي الحواجب تحفه. الاطار الخارجي ما اترسمش مظبوط مهما عملتي مش هتعرفي ترسمي الحواجب. اللي بيحصل بقى هنا ان انا ببتدي ارسم الحواجب خطوه خطوه مع بعض الاتنين. اول حاجه ببتدي بيها ان انا برسم الحواجب من تحت. انا هنا كنت رافعه حواجبي لفوق، عايزه الحواجب تبقى مرفوعه شويه وعظمه الحاجب تبقى واضحه وباينه، وبعد كده رسمت نهايه الحاجب من فوق ورسمت التمانية ومشطت حواجبي تحت، وبعد كده رحت رسمه باقي الجسم برضو من فوق. بس وانتي بترسمي الحاجب من فوق حاولي ما تاخديش خط ستريت زي باقي الحاجب ما احنا عملناه، لا خففي ايدك وحاولي تعملي افكت الشعرايه شعرايه. تيجي بقى عند بدايه الحاجب لا ما ترسمهوش خالص، ما تاخديش اي خطوط. كل اللي هتعمليه انك هتمسكي الفرشه وبطرفها تبتدي من منبع الشعر وتشدي خطوط لفوق كانك بترسمي شعر بالظبط، وتسيبيها كده. ولو طلع الحاجب ده مش شبه الحاجب ده برده مفيش مشكله، لان ده الطبيعي، احنا عايزين كأن هنا في شعر منكوش شويه وهنا في برده شعر. تمام، بعد ما بترسمي الحواجب بتشوفيها اذا كانت قريبه من بعض ولا لا، لو تمام بتنقلي على الخطوه اللي بعديها، لو مش تمام بتفضلي وراها. بعد كده هاخد من براند اسمها كريولان الالترا فاونديشن بتاعهم، ده عباره عن سيركل دوريه متقسمه 3 الوان، درجه فاونديشن درجه هايلايت ودرجه كونتور. هاخد منهم درجه الفاونديشن والرقم بتاع الالترا فاونديشن دي كان دي، وهاخد فرشه ستريت تكون رفيعه، وابتدي برضو انضف من تحت الحاجب. وانتي بتنضفي عينك على رسمة الحواجب عشان في التنظيف ما تبوظيش شغلك، وبدل انتي لسه ما عملتيش الفاونديشن بتاعك يبقى كمان نضفي الحواجب من فوق. نصيحة مني يا بنات، اللي لسه مبتدئ في عالم الميك اب لسه ايده ما اتضربتش قوي يرسم الحواجب قبل الفاونديشن. لو انتي ميك اب ارتست لسه مبتدئة ولسه بتعملي الكلاينتس ايدك ما اتضربتش قوي يبقى ترسمي الحواجب اول خطوه، ما ترسمهاش بعد ما تعملي الفاونديشن لانك هتغلطي وتيجي تنضفي بيحصل ديفو اكتر انك تحطي الفاونديشن بتاعك او الكونسيلر اللي انت نضفتي بيه على الفاونديشن والباودر بتاعتك، فبقى الشكل مش حلو ومش بروفيشنال. وهو ده الفاينل لوك بتاع الحواجب. زي ما اتفقنا الحواجب اخوات مش توأم، وافضلي تدربي عليهم لحد ما تطلعيهم بالشكل اللي انت عايزاه. هروح بقى اكمل الميك اب بتاعي وانزل لكم اللوك كامل الفيديو الجاي. يا رب تكونوا استفدتوا في الفيديو القصير الصغنون ده، بس حبيت اوريكم الحواجب بتتعمل ازاي بناء على طلبكم، ومش ناسيه طلباتكم، لفه الطرحه، رسمه الايلاينر، تركيب الرموش فاكره كل ده. هنزلها لكم ان شاء الله قريب قوي، كل الحاجات دي جاهزه وهتنزل. وده كان فيديو رسم الحواجب، واللي كان طالب فيديو رسم الشفايف باحترافيه هحط لكم اللينك تحت، روحوا اتفرجوا عليه تحت الفيديو ده بالظبط هتلاقوا اللينك. واللي عجبه الفيديو يعمل لايك ويعمل شير للفيديو، واعملوا اشتراك في القناه يا بنات عشان يوصلك اي فيديو انا هنزله. اكتبوا لي كومنتس تحت حلو عجبكم النظام، يا رب يكون عجبكم، يا رب اكون خفيفه عليكم، واشوفكم المره الجايه على الف خير. باي باي.